خير يا باشمهندس. مساء الخير. احنا لما بنيجي نشتري البصل واحنا بنقشره ساعات بنلاقي في طبقة من البودرة السوداء موجودة حواليه، فهل البودرة ديت ليها مخاطر؟ لا بصي، هو شوف كده عينة هي تقصدي دي مش كده؟ بالظبط كده. هي كلمة بودرة غير علمية، يعني المصطلح غير علمي. الصح ان احنا نقول ده نوع من انواع الفطريات، والفطريات طبعا عارفين انها كائنات حية دقيقة، اسمه اسبراجيلاس نايجر، مش بودرة ولا حاجة. طب دي خطيرة زي ما هما بيقولوا كده؟ لحسن الحظ يعني ان الاسبراجيلاس فيه منه انواع. النوع ده بالذات مش هو الاسبراجيلاس اللي بيعمل افلاتوكسين، السموم الفطريه اللي بتسببها السرطان، يعني حسب راي علماء امراض النبات. لكن انواع الفطريات الخضراء المخضر او الاصفر المخضر هي دي اللي بتفرز سموم افلاتوكسين، دي بتسبب سرطانات. الخطر الوحيد اللي ممكن يكون منها هي بتفرز حاجه اسمها اوكزاليك اسيد او حمض الاوكزاليك اللي بيزود الاملاح اللي موجوده في الكلى. لكن في بعض العلماء بيقول في شبهه قد تسبب سرطان. يعني انت يعني احنا ما ناكلهاش ولا ناكلها؟ لا احنا ما نقولش مش هناكلها، احنا بنقول حكايه ان احنا لو الاصابه الفطريه دي موجوده على السطح من بره، نشيل الجزء القشره اللي بره دي، نشيلها ونغسل، وبعدين ما نغسلهاش هي، لا نشيلها خالص القشره اللي هي مسوده ديت، ونغسل بعديها كويس جدا، ونغسل ايدينا. على فكره لازم نغسل ايدينا كويس بعديها. لكن امتى بقى نتخلص منها؟ لو الاصابه تعددت في اكتر من طبقه، لا هنا بالحاله دي بقى تبقى ممكن يكون فيها صعوبه شويه او مشكله. نرمي كل البصله لو هي اكتر من طبقه، وبالاخص لو البصله نفسها لقيناها طريه. انا كنت جايب عينه على مكتوب عليه، يعني لو حصل في طراوه في البصله شبيه ان البصله المسلوقه، يعني لو البصله اصبح فيها طراوه شبيه بالبصل المسلوق، لا دي نرميها خالص ما نستخدمهاش. مسموح بيها لو احنا شلنا الطبقه الاولانيه بس كده، نرميها ونغسلها ونغسل ايدينا بعدين. تمام يا باشمهندس. طب تنصحنا بايه بقى لما نيجي نستعمل البصل؟ لا احنا النصيحه بقى هنا لما نيجي نخزن البصل، يعني ما نخزنوش في المطبخ، لان لان الفطر ده بيطلع نتيجه ارتفاع درجه حراره وارتفاع رطوبه وفي مكان جيد التهويه، فبيحصل الفطر ده. فالمطبخ طبعا الظروف دي مش مناسبه لتخزين البصل. احنا كان زمان يعني امهاتنا كانوا بيخزنوه في البلكونه، مكان جيد تهويه والحراره يعني كويسه جدا جدا في تخزين البصل، ما نخزنوش في المطبخ. تمام، شكرا لحضرتك يا باشمهندس. العفو.